अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी नाज़रीन, आज ही मैं मोहम्मद अली हसन बिन अकरम पारा नंबर 1 का टेस्ट देने के लिए आए हैं, तो चले आए इनसे टेस्ट लेते हैं। जी बेटा पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या बनी इसराईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी औफ़ि बिअहदिकुम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البقرة مدنية. ركوع نمبر 5. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بأهدي أوف بأهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. जी अब आप पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बला मा कसब सय्यअतन व अहातत बिही खतीअतुहु फउलाइका अस्हाबुन नार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला मा कसब सय्यअतन व अहातत बिही खतीअतुहु फउलाइका अस्हाबुन नार هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. जी अब आप पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताब लौ यरुद्दूनकुम मिन बअदि ईमानिकुम कुफ्फारा। بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. जी अब आप पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अतुहाद
يحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن قدم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.